يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.